السلام عليكم، كيفكم؟ أنا حمزة رجعت لكم. اليوم عندنا موضوع اليوم راح يكون عن ماينكرافت. طبعا أنا اكتشفت طريقة جديدة عشان أكون غني. تروحوا على الشات تكتبوا slash give at p، تكتبوا diamond لا لحظة block، تجيني فورا diamond block. وعملت ضليت أجمع diamond block وعملت دروع diamond. ماشي، طبعا مش شو اسمه، مش تحتاجوني تحكي لي دقيقة شوي برجع لكم. ليش رجعت لكم؟ هلا حنكمل. ما عملت اشي، وجمعت هدول اللي هون، عملتهم بالغلط، عملت 2 pickaxe. okay، و يعني كنت اعمل هاي. okay، يعني اشياء بسيطة. عملت شوية chest، يعني عشان chest الموارد، chest الاشياء اللي ما بحتاجها. هاي بحتاجها، لا هاي sticks، لا مش تحسدوني بال، مش تحسدوني. المهم مش تحسدوني بالهاي النقاط. يا حمزة يا حمزة غلط، بدك تشيل هدول بال creative، تشيلهم من ال creative وتروح. على فكرة هذا مش خطأ، أنا جبت هدول من ال survival يعني، فما بعد خطأ يعني. وين خلاص أنا عملت أشياء من diamond، خلصنا خلصنا. صح. بدي أعمل تطوير. بقدر أعمل، استنى، بدي أشوف لي caving، ألاقي مية لافا. هاي أوف كتير. بدنا saddle ال diamond يا جماعة، بدنا saddle ال diamond، مش ال saddle تبع الحصان، لا هذا ال saddle اللي فكرت بقدر أعمله بحكي أوه كيف ال saddle هذا اللي بكون الشكل بنحط عليه درع. وينه؟ يمكن ما موجود يعني. okay، هلا صار الحصان كبير. انا ما طمعت اشي بس هو صار كبير لحاله، بعرفش كيف. سبحان الله. تعال بعدين الصدل. يا ابني يا ابني يا ابني، انا ربيتك وانت صغير. حبني له صدر. شكله مو سريع. خليك هون، خليك برا محبوس. يا جماعة اعمل بيت من diamond. ايش اجيب؟ اجيب star slash give at b. بدي اجيب هاي B A R R I E R. اكتشفت هاي المخفية. أجيب تنتين، بس ما أتوقع إنها تتكسر يعني. Give at P. روح. R R R I R. okay، خلي عندي اثنين. حطيت واحدة بس ما بتنشال. استنى اجيب pickaxe ال diamond، diamond. لا والله يا جماعة ما بتنكسر، يعني أنا فوقها ما تنكسر. خلاص خليها هون مخفية. لا لا خليهاش دي. كسرتها بال pickaxe يا جماعة. كيف صار هيك؟ يعني شوفوا كسرتها بال pickaxe. خلاص عندي. ها وين بدي احطها؟ oops لا. كيف؟ كيف حينكسر؟ شلون؟ انا بعرف كيف ما عرفتش السالفة يا عبقري. ليه دمجني؟ هذا الزومبي أوي. خلاص خلاص ابلع ابلع ابلع. okay okay هاي جماعة. okay هلا انا بدي ادور لي على حط الاشياء نادرة. chest نضب نضب. لحم الزومبي مش نادرة كده. دي يا شباب. بدي سيف axe. okay سيف ال axe، قصدي ال pickaxe وال axe. نحط لحم الزومبي، لحم الزومبي. عندي 30 زومبي ما بحتاجهم، بس باخدهم لما اروح على village، لانه شو اسمه ال village فيها قروي بعطيك كتاب silk touch قابل 22 حبة زومبي. ايش هلا كان بدي؟ 32 نص، نص stack. ايش كان هلا بدي؟ قصدي خريطة. شو silk touch انت التاني؟ بدي شموع وأكل. عندي أكل. طبعا عملت عملت golden apple، بس بعرف شو راحت. المهم ناخذ هذول بس. شو ناخذ؟ يلا يلا ننطلق. لا نشيل. يلا. ولا اعمل custom. هذا شو اسمه؟ بدي اكتب شغلة slash give at p. دقيقة، أنا مش بدي أكتب shield، أخذ shield بس. هي E L D shield slash give shield. صرت مدرعة مغطى. ناخذ الحصان ولا لا؟ خلينا ناخذه. دقيقة بس أثبت ال inventory عشان ما أحط الأكل. أنا هيك صفت، من هيك تصفيت طبعا. اللي ما بعرف خليه هيك. هذا هذا الشمع هاي هون بعدين بستعملها. وخذ الحبل. يلا نروح هناك. بس بطيء حاسة. نطط الحصان اللي أنا زتيته محشور هون. بعرف كيف وقع. لا okay. هاي كلوبة، شلونك؟ طبعا انا مش حافظ وين طريق البيت، بس هيك بروح والصبح بس بتأكد. اي caving، اي caving. وين دح، وين دحت الحصان؟ حطه تحت، اطلع منه. تعال، وين راحت؟ وين راح هذا؟ بده يروح ياخذ مشوار. تعال شو مشوار انت؟ خلص يلا تعال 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 خلصني. تعال قاعد هون بس بسكر. لا تعال قاعد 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 تحت. زين عاد هو صغير كان سريع. فوت تعال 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 تعال. بمزح معك بمزح معك. تعال تعال آدم برافو شاطر. فوت. okay سكرها. حطلك هون محشور، لازم نشيلها، ناخذ من هون. لا انزل هون، وقع دب. خليك توقع. تعال يا حبيب يا الحبيب، اجلس اجلس. بطل عندي أطراف، خليني أجمع. يلا طلع يا حبيبي، أكلنا الشبشب. انزل انزل انزل. شفت لقيت لك حبة بس. فوت حبيبي، شو اطلع. هاي طلعت تنتين، صارت واحدة بعرفش ليش. يلا طب انا كسرت ثلاث، واحدة حطيتها كسرت اثنتين بس خليت هون. Okay انا هلا انزل. كل هذا التعب وانا بحط فيه بخريطة كيف مسدود يا حبيبي. راح ادور حالي. صار ما في caving. حجي حجي تعال حجي. دقيقة دقيقة. حجي حجي حجي، طلع علي. شفت لك. تعال تعال، خلاص ما طولت. شفت لك كيف حجي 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 حجي، طلع لك تعال حجي. شفت لك كيفن قشي؟ لا يا حجي، لا والله وليت. خلاص شكرا شكرا، ساعدتني كتير. إيبي وين الآن؟ يلا انت اطلع، اطلعك انا، لازم لازم. من هون وين؟ ابلع. عشان هون block واحدة، لازم يكون بلوكتين. اطلع خلص، انزل، افتح ال inventory، ضب طب الاشياء. طلع. اوه قدر حطوها علق في النص. بسم الله. طب انا تخيلوا اني يا جماعة انا لهلا ما لقيت خلية عسل، ولا لقيت ولا حشرة لقيت، ولا ذبانة. هذا العالم. رجعت بيتي يا حبيبي. أكلنا الشبشب. okay خلينا نشوف الساعة كم. الساعة 5. أروح اكتبوا لي تحت في التعليقات أروح هناك ولا لا. عن شو اسمه، المنطقة الثلجية. هلا إذا فكرتوني أنا رايح عليه مش رايح، بس اكتبوا لي تحت بالتعليقات إذا بدكم أروح أجمع منهم. وربي دب، إيه نسيت. اطلع، تعال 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 أجيب حبل. اطلع. إيه sorry sorry، تعال بس تعال معي. أوف. لا لا ليش أروح هناك؟ بس لو أنا أسرع يا حبيبي. ما بصير ولا. يلا تعال. شي رايح. أو شاطر إنك بس تكون بطيء، بس مش شاطر إنك تسبح. يلا قربنا نوصل. والله أنا ما بعرف كيف انزل. يعني يا جماعة احكولي إذا الجو عندكم بارد أو لا. أنا الجو عندي ثلج. okay هلا إجا زومبي. ابلع. بحكي من هالطلع عندي البحر. أنا ما بحتاج. طلع لي gold. What؟ في زومبي، استنى. تعال يا حسن، تعال ابلع ابلع. Okay تعال اركبك وراي. Okay هيك ما حدا بيقدر. صلى على النبي معي، صلى على النبي. Enderman، استنى استنى اروح لك والله. لا لا اوعى. ما بحتاج. فكرت زومبي مدرع طلع حصاني. تعال، هاي احنا وين؟ طلعني يا حبيبي. خلينا من مش مكان هاي. كيف مات؟ وينه؟ ايوه هاي، لا ابلع، قتلته. نزل لي شيء. اوه كنت احاول. نزل لي ender pearl. انزل ولا لا؟ خايف والله، كنت احكي خايف بس يجي وحش يجي يضربنا نحن نمشي الصراحة. لا لا وحش. تعال اسطورة، تعال دب. خليني اجمع لي خشب شوي عشان بعرف شو هذا الصوت. المهم طبعا أنا ما بعرف ليش ماينكرافت عندي تقريبا. يا حبيبي شو هاد؟ حطه هون خلاص. بسرعة. ماشي نعمل stick crafting. تعال واجلس هون. okay انا نازل. حط واحدة تحتي. نزل. ماشي تعال. أكل. بسم الله ننزل. إن شاء الله هسه ما يضربني هذا. تعال تعال تعال، والله لا أضربك. ابلع. ضربته ضربته. تعال انزل يا خويفي، خويف. وينه؟ هرب. okay المهم خلينا نشوفه. الجزر على طول حنط بالمي. خلاص ما رجعليش. معلق، لقلق عنده، لقلق عنده ال server، بعرفش ليش. redstone و iron وكل شي. okay okay هدي، صلي على النبي، صلوا على النبي. ما معي شي. طيرت. توقعت. okay طلعت. okay obsidian. هل حكسر يا جماعة أول حبة obsidian؟ اوه لافا. استنى ما معي bucket. لا استنى، هاي iron، خلينا ناخذ iron. اوه باخر لحظة. ولا البيلة. ده gold كسر. هلا بال gold، هلا والله. مرحبا. نكسر. هنا نحتاج. okay بكفي، ما في خلاص، خلص gaming. والله صغير. في كم iron معي؟ ثنتين. بدي بس واحد، بدي شوي iron. طب ما في ولا diamond، انا ما عمري شفت diamond، بس يعني بسرق من الشات شات، بسرق لك diamond. هاي iron، شات تسرق منه diamond. اوف، شو هذا المكان؟ اوه، مكان سري يا جماعة، مكان سري. Iron، فكرت عشان مكان سري فكرت diamond فيه، طلع iron. عادي، نحتاج iron نحن. Okay نطلع. ما توقعت انه يكون هون مكان سري. اوه يا جماعة، هكملكم الفيديو عادي انه تأخرت عليه، عادي. بدي حبة خشب. Okay سكر ليه يا شباب؟ Okay stone. بليع. تصدق منيح انه في لافا، اي مي. شو لافا انت الثاني؟ Diamond يا جماعة، diamond diamond diamond، oh my god diamond diamond، oh my god، خد بالك diamond، oh my god، oh my god يا جماعة، diamond diamond كتير، diamond كتير موجود، diamond كتير، diamond كتير، diamond. Oh my god، oh my god، انا ما حطيتهم طبعا، واصلا بعرفش هذا كيف يعني تنفس. انزل اخليني برا. تخيل كمان والله بنجن يا جماعة. شو هذا ال diamond؟ منيح اني بصور لكم يعني عشان تشوفوا اللقطة الرائعة لقيت فيها ال diamond. كم حبة؟ ده 6 وال أكثر، كثير جد كثير. ماشي بس أنا خليني أحط هون وهون. Okay ناخد لها الخشبة. هاني ماشي. بدي أصنع لي crafting table. أربع خشبات. ماشي. واحد، اثنين، 6، 7، 8. بس بس بس. حط الفرن، نحط الفرن، نحط هاي، نحط ال iron. خلينا نستنى يا جماعة قبل ما يطبخ وبرجع لكم. Okay شباب، رجعت لكم وهي كملوا. Okay نعم تفضل، بدي مي. إيه. بسرعة بسرعة بسرعة، ما في مجال. اوه كنت راح اوقع. لا لا يا جماعة، اي لا ماشي. نسوي هاي لافا. كسر هاي الطريقة يا جماعة، اللي ما بعرف طريقة انك تحط شو اسمه هاي ماي، تعمل هيك وتنشال. اسهل طريقة، كتير سهلة. وتجيب لك ال obsidian بدون انه يروح على اللافا. بس احترس لان هذيك المرة وقعت فيها اللافا انا في اللافا. اوه okay، ما اتوقع انه اذا روح هيك شمال يمين، هلا بروح. تمام. okay يا شباب، انا قاعد بجمع، ان شاء الله وقعت. تعي بدي اعمل كتير اشياء انا بال obsidian. يلا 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 يلا. اوه كنت راح اوقع. شحطة. okay كسر هاي، كسر كل البلوكات. بعرف انا طولت لكم الفيديو. طب انا عملت لكم فيديو يعني تعبت عليه الصراحة. عملت امبارح، عملت 3 فيديوهات بيوم واحد، يعني والله تعبت عليهم. بس ابن خالتي اللي بتحط لايكات كله لايكين، وعملت فيديو انه الله وهيك وصلوا على الله، ما حد حط like الا ابن خالتي. يعني ما بصير هذا الحكي ترى. انا عندي ما في اشي اسمه شو اسمه ولا واحد like. جماعة احسبوا معي بوابة ال Nether. استنى، 1 2 4 5، نوقف دقيقة شوي برجع لكم. بدي احسب كم بدي obsidian وارجع لكم. okay شباب رجعت لكم، وطلعوا يمكن 21 او 22، فجمعت 22، يعني هيك خلف الكواليس السريع عشان ما اطول عليكم. يعني معنا 6 diamond و3 iron. ايش 3 iron و3 gold قصدي، وهيك. زين خلينا اوقف. كم انا 8 يمكن، 8 وهيك. هلا بدي اطبخ gold، ناخذ ال iron. طبعا بوابة ال End بدي اخليها 9، يعني خلي كل وحدة يعني الحز على الطرف ما في، يعني احط اشي تاني بلوكات diamond. احط مثلا، لو بتحكي لي من وين لك ال diamond عادي بجيب عادي. slash give @p die مو شحطة تحت block جبت. ايه لأسهل طريقة. ها وها صريح صريح صريح. okay خذ هاي، لا هذا خليه. okay بدنا ناخذ هاي، خلينا ناخذها اذا بدنا نروح كمان مرة، يعني اذا بدنا نروح كمان مرة اكيد رح ناخذ خشب يعني الاحتياط. بس انا يا جماعة والله ما عرفت انه ما صدقت انه ال diamond فات. لأول مرة الاقي diamond Minecraft، الحين بلاقي diamond Minecraft غير صوف، مستعمل صوفاي صوفاي. بس كيف بدنا نطلع الصوفاي؟ طريق المي، لا مش طريق المي، من طريق المي هاي. يلا نطلع، هاي نطلع زي المصاد. يلا هيك سهلة يا جماعة، انه بتتنفس برا وبتطلع. او بس هاي صعبة انك تخبط. لا اوعى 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 اوعى، اوه صعبة. استنى اطلع يا جماعة، حاسس اني نسيت اشي اخر. اخذ اشي من تحت. لا سلايم شو جابوا هسه؟ لا والله هسه ابلع. هو اعطاني شي. okay انا هلا تذكرت انه اطلع اطلع بسرعة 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 بسرعة. بس من هون. okay okay يا جماعة، كنت حموت. خليني اكل. ماشي تمام. يعني بلوكات والله ما بعرف من وين بدي اجيب. استنى خلص، ولا بلوكات ولا شي. فين؟ طيب اوه هاي iron. خليني اشوف شو في شي هون. والله كله iron. خلص يلا نروح على البيت. هاي الهاي تذكرتوه؟ هذا المكان. okay وين البيت؟ هاي هناك. ترى حفظت وين بيتي يا حبيبي. نسينا الحصان، كلنا الشبشب. وين الهاي هي؟ okay هناك. هاي حصان، حصانية وين راح؟ الله الله وين راح؟ وينه؟ كان في crafting على الأرض. وينه؟ طيب مش هذا المكان هذا ساعتين فيه؟ يمكن لا، لا مش هذا المكان يا حبيبي. خلينا نشوف. هون أنا جيت مرة، بس خلينا نكتشف إذا في شي. لا ما فيش. كمان مش هون الحصان حبيبي، أكلنا الشبشب. وينه طيب؟ أنا كيف تطلع هسه؟ خليت خلاص بعمل هيك. برافو علي. طلعت طلعت. ال caving. هاي يا جماعة، شفتوه حصان؟ شي حصاني هرب ولا ضاع ولا شو؟ اجيب واحد غير بال creative. لا لا مش صحيح يا جماعة، بدي اجيب واحد غيره. اصلا ما بدي اياه، كتير بطيء. okay نكتب هون. بدي واحد شقي. حلو، خلينا اجيب هاي. نجرب هذا. ان شاء الله يحبني يحبني يحبني. طب انت تحبني؟ ان شاء الله حبني والله، والله سريع كمان. حط له الصدر سريع. خلاص يا جماعة باخذ هذا ونطط عليه. ايه هسه وين البيت؟ استنى، ايه شو انا وين رايح؟ هاي okay الحبل تبعي حبيبي، كل شي هناك. قلت لك حبل، تعال تعال انت حلو. اللي بيعرف رامز يكتب لي تحت في التعليقات. رامز جلال نجم اليوتيوب، رامز جلال نجم اليوتيوب، ولد شقي وكمان محبوب، محبوب، ولد شقي وكمان محبوب. رامز جلال نجم اليوتيوب، رامز جلال نجم اليوتيوب. okay شباب، بس الاقي البيت برجع لكم. okay شباب، رجعت لكم. هاي اجيت وصلت على البيت. طبعا يا جماعة، بقدر اجيب شو ما بدي. ها ها هاي. Survival حطيتها hard. Okay خلص. Okay، جمعنا موارد اليوم كافية. جمعنا diamond، obsidian، redstone. وينه؟ هاي كل اشي هيك نشيل ال iron وال diamond مع ال diamond. Okay شباب، ده صفت axe بهيك axe، نحط pickaxe التاني هون. Okay. تيج تيج تيج. Okay هيك، وال gold نحط هاي كمان برضه ما نحتاج هاي، هاي نادرة. وكان عندي قتلت اثنين انه. ماشي. الكريستال تبعي انقطع يمكن، والله. Okay شباب، ويعني بس هدول كانوا معي. كان عندي لا، ماشي. حطهم. نحط ال crafting هنا، ناخد لحم الزومبي نحطه هون. ماشي. Stick اثنيناتهم. Okay شباب، لا ايش. Okay واحدة انطبخ. ثانيتين، ثانيتين ولا أكلتين؟ افتح chest، نحط الأكل. أكل نحط هاي، نحط ماشي. لا هاي بتحتاج، بنحتاج حبة iron. Okay okay شباب، هيني بدي اخلص الفيديو، بس بدي اكسر، بضلني اكسر شوي. يا حبيبي ما في عندي شغل. شباب واحد اثنين أو اثنين قصدي. واحد واحد. هاي ايش ما حيكون. Okay وبس هون نكون وصلنا نهاية هاي الحلقة. أتمنى عجبتكم. دقيقة. يا شباب لق لق. Okay وبس هون نكون وصلنا نهاية هاي الحلقة. أتمنى عجبتكم، لا تنسوا ال like واشتركوا بالقناة إذا ما كنتوا مشتركين. وبس، مع السلامة.